منطقي ولا مو منطقي؟ راح تعرفون توقيتنا. صباح الخير بتوقيتنا. 8 مليار يصبحون علينا، خضر، حمر، في الابيض، في الاشقر، في الكحلي، في المسلم، في الغير مسلم، في صغير، في كبير، في اللي ربيته ناقصه، اللي كامل النمو، نوعية بشر الله، بس كل هذولا يجمعهم شيء واحد. كل هذيلا تجمعهم experiences معينه، تجارب مرينا فيها كلنا، انا وياك اللي قاعد يطالعون، كل الناس اللي بالعالم مر بهال experiences، نقدر نسميهم يعني نقدر نقول core memories او core moments، core moments مرينا فيهم. Yes. أنا مو قاعد اتفلسف، بس انه core moments يعني اشياء اساسية يعني او تجارب اساسية لازم كل شخص مر فيها. بطرح لك على سبيل المثال، لما كنا صغار شنو كنا نسوي؟ شنو؟ كنا مثلا هذه ادري انا سويتها ومتاكد، حتى انت لو ما قلت لي ادري انك سويتها. شنو هي؟ سالفة switch ال light، ان تحاول توازنه بالنص، انه لا تشغله ولا تطفيه. هذا اللي ميزان الحياه. بالضبط، تخليه بالنص لازم. لازم انه يكون واقف كذي. إيه. هو ما في سبب، ما في سبب. هو بس لازم اسويها. وهو يعني هذا كلنا مرينا فيه بطفولتنا، ويعني كل واحد فينا سواه، وادري ان انت سويته، ادري قاعد اشوفك. اكيد سواه. اكيد سواه. طيب اذا ما سويته ويلك يعني. إيه، يعني هذا إذا ما سويته غريب. انت مو من 8 مليار، هذا من عالم ثاني يعني. عرفت؟ فهذه core moments كلنا مرينا فيها. مثال ثاني عندك مثلا لما تطفي light مثلا، دور معين وبتنزل او بتصعد، تنزل بسرعة تصعد بسرعة لان انت خايف ان في حد قاعد يلحقك اول ما طفيت ال light. وتخاف من ظلك، يعني على بالك احد قاعد يلحقك. انا عندي مشكلة مع الظل، الظل مرات يطلع بوقت غلط. صح. انا اخاف منه، انه المفروض مو لي الظل، انا اعرف وقت الظل متى يطلع، بس ما يطلع لي فجاة اماكن غريبة اللي يخليني صدق اخاف. انه شلون في ظل هني؟ اي يعني حتى مرات لما اكون ناصف القطرة اخاف منها، مو ما له شغل بالمنطقي، مرات مو فجاة اشوف القطرة هني، ما يصير مال طرف القطرة تحس أحد يكون هني. يخزك. انه احس واحد يطالعني، عرفت اللي اسوي شيء، هذا اطلع اخر شيء بس النسفه يعني، ما في شيء، ما في إيه، بس over يعني. بس هذه كلها يعني شغلات لا منطقية. هذه اي صح، هي لا منطقية، هي لا منطقي، مرينا فيها احنا صغار. اي صح. حلو؟ لا منطقي ان العالم كله يسويه بس ما حد متفق عليه. بس في اشياء لا منطقية ما زلنا نسويها، يعني للحين نسويها ليومك هذا الكبار. في شغلات نسويها حتى احنا من احنا صغار ليه كبار، بس ما نقول. نفس ما بقول. شنو؟ ما في اقول كبير انا الحين. إيه، المفروض قول. ما اقولها. قول. لا، المفروض ما اقولها. قول، يمكن يعني أنا أنا أسويها. اسويها بروحي يعني. قول يمكن انا اسويها. ادري تسويها يعني. تدري إني ادري أسويها؟ إني تسويها، بس يعني في شغلات لازم ما نسويها احنا كبار يعني، عرفت؟ اي يعني الحين اذا قلت انت كبير راح يقولون اوه هذا من اللي مسكين شوي. مسكين. مسكين. ربي تناقصه. ربي تناقصه راح يقولون عني، فعرفت لازم ما اسويها. هو يدري انه هو يسويها بعد بس ما يقول. الكل يسويها يعني حتى لو كم عمره، بس في شغلات يعني مثلا انا الحين شغلات اسويها إيه عادي اقولها، السيراميك، البلاط، ايه الرخام، الرخام، اي شيء بالارض في مربع هذا عنده حدود، باركيه، باركيه، يعني اي شيء في حدود، مربع، مثلث، دائري، واذا كان مثلث هني مرحلة صعبة انه لازم امشي عليهم صح. صح. هذا وين لو وين ما كنت ليومك تسويها. للحين مثلاً مجمعات. اوه كل مجمع طال، كل ما اللعبة الله وناسه يعني ندش ليفنيوز تقول لي خل نروح phase 2، الله طيب، على اسمع. هذا. لازم ما تحوش لا الخط. تقول لي Winterland هني الوناسه كلها ان شلون اخلصها كلها ولا وبدون لا احد يدري. اي بالضبط. هني الاونس بالضبط. ان حتى اللي معاي ما يدري انا قاعد اسوي هاللعبة الحين بروحي. لان مرات تصير ان الرخام او السيراميكا او الباركيه او البلاطه، قاعد اقول لهم كل اسامي، كل الاسامي عشان كلنا الكل نفهم. يعرفها يعني. يعني تكون حجمها غريب اللي ما تسمح لك ان تاخذ خطوة كبيرة وما تسمح لك تاخذ إيه، خطوة وما طبيعية. تكفي ريلك. اي تاخذ خطوة تمشي صغيرة على شعب ريلك. مو بس خطوات صغيرة، وشتك تصير غريبة هني. ايه فهني الناس قاعدة تقول ايش فيها يمشي كذي؟ إيه، إن كأنك مجنون. عرفت؟ اي شيء. ليش؟ مو صاحي يعني. يعني. إيه لا ليش هذا يمشي؟ يمشي كذي بعدين يمشي كذي، ليش؟ لان انا قاعد العب. انت عايش انت بعالم ليش روحك. تناشبني بلعبتي؟ عايش بعالم روحك. بس هذا اللي الكل يسويها يعني. إيه. انا 100% لو نروح ليفلز تقعد شيء، تقعد باي كافيه وتطالع الناس، شوف ريولهم، في احد قاعد يسويها، الكل قاعد يسويها. في احد مركز قاعد يسويها، في احد مركز انه مو قاعد يمشي على الخط، لازم ما يحوش الخط، خسران تعيد من الو والبران تقعد يلا تعيد مرة ثانية، لازم تمشي. يعني هذه يعني من الاشياء المو منطقية لليوم نسويها. اي او في شغلات وايد يعني، شوف عندك هالشغلة يعني من شغلات مثلا، التليفون. شنو؟ الو. ما اسمعك الحين، تسمعني؟ اي، شلون؟ اي، ما قلت شيء انا بس قلت الجملة يعني. هذه واحس اثنيناتنا already كذابين. يعني انا اللي قاعد اتكلم already اثنيناتنا كذابين، اللي مثلا اللي ادري ان انا ما غيرت، يعني انا ما رحت شلت البرج مال الاتصالات وديته هنا عشان تسمعني، لا. ولا انا اللي تحركت من مكاني. انا هني سويت كذي، الحين تسمعني؟ اي اسمعك. كذاب، والله ادري كذاب. هذا مو منطقي. اي، هذا مو منطقي اللي قاعد تقوله. او كلمة ها، هذا انا وايد اسويها. شنو؟ ها ها، شفت؟ انت سمعتني بس قلت ها. شنو؟ هي ها، هذه هي لا منطقيه، ان اقول بعد الجملة او المعلومة تقول لي، اقول لك ها، ابيك تعيدها بس. اي صح، مرات شو تصير؟ يعني انا هذه وايد تصير فيني، احد يقول لي شغله، اقول له مثلا ها، بس وانا قاعد اقول ها استوعب اللي قاله فاجاوب على طول. انت سامعه، بس هي كلمة ها هي لا اراديا تطلع، انه لازم خليك لازم تعيد. تقولها. ابي اتعبك، ودي اسمعك، ودي اسمع صوتك يعني، عرفت؟ ابي اسمع صوتك وايد. الله. ايش رايك؟ صارت وضعي تو قلت ابي اتعبك، الحين صارت ابي اسمع صوتك. عشان بس تدري نسويها وايد، انه ابي اسمع صوتك بس، ابي اركز. هذا هو، في اشياء منطقية لليوم نسويها. مثلا من الاشياء المو منطقية اشوف ان احنا لليوم نسويها، وانا اسويها وادري انت تسويها وكلنا نسويها. شنو هي؟ موضوع الثلاجه، ان سالفة ان انت تروح الثلاجه، تبطلها، تشوف انه ما فيها شيء داخل، ترد تسكرها وترد تبطلها مرة ثانيه، ما في شيء، بس انت تحس انه راح يطلع شيء. انا اسويها اطمن. اي يعني انا بطمن على الطماط والخيار، اتاكد ان كلهم بخير. الخس منسدح. الخس منسدح قاعد كذي. مريح. والخيار قاعد، اطمن، بس اطمن عليهم واسكر، بس هو وهي لازم سبع مرات. هي ما ادري ليش. هي شيء لازم تبطل. وادري ان اللي قاعد اسويه ما منه فايده، بس اظل اسويه. وانت يعني انت عارف شنو غداكم اليوم، تدري شنو متريق. وتدري شنو ثلاجتكم. عارف، بس انت تبطلها، هل تتوقع على اليوم لما تبطلها بتلقى تيس؟ لا. لا. تبطل تلقى ستيك؟ لا. لا، فانت شنو؟ انت مشي ستيك. ما في ستيك. تسكر، بترد مرة ثانيه. يمكن. وانت تدري بتطلب اخر شيء، تسوي كذي، لا خلاص خل اطلب. لا، انت ليش سويت هذه؟ يمكن في ستيك مخشوش ورا بالزاويه. ما تدري. في، ما في. انا اعرف بيتنا، انا مو توني ساكن عندهم، عرفت؟ لا، انا ادري ساكن عندهم من زمان، فانا ادري شنو الشغلات الموجودة بالثلاجه. انت تقول ساكن عندهم من اول ما انولدت. شنو؟ من اول ما انولدت ساكن عند بيتكم. اتوقع. اي، يعني اي المفروض. إيه. صح. ايه اكيد، وين كنت انا؟ وين يعني؟ مو ماخذيني. هذه كانوا يقولون لنا اياها احنا صغار، انه لما اخوانك يخرعونك، انه ترى لاقينك انت عند المسجد. كله لاقينك. كله لاقينك عند المسجد. كله لاقينك، كله لاقينك. هذه الاشياء مو منطقية بعد. هم إن ليش كله لاقينك عند المسجد؟ تنمر، هذا يسمونه bullying، هذا تنمر واحنا صغار، تنمر اخواني. هذا هو، عرفت؟ في اشياء مو منطقية لليوم نسويها. بس شنو يعني؟ زين ليش نسويها؟ ما ادري شنو تفسيرها العلمي صراحه. ما لها بس تفسير. نفس هذه شو اسمه؟ اوه، كله انسى اسمه. تلفونك mute اول شيء. صح، نسيته. كم وصلنا؟ حلقة 23. نسيت احطه. انت مستوعب وصلنا حلقة 23؟ اي، بسرعة كذي قاعد. والله صدق مرت بسرعه. انت مو بس خل الحلقة 23، تدري ان احنا بعد 5 ايام، 5 ايام خلص رمضان. اوه. 5 ايام او 6 ايام. اي صح. اسمع، مر بسرعة ما شاء الله. والله. اي والله، احس والله احس انه اسبوع مر. اي. اسبوع. انا احس ما بداني يعني مع امس، يعني انا اكتشف متى مع الحلقات. في شغله ثانية نسيناها. شنو هي؟ لازم نشكرهم. على شنو؟ 2000 مشترك. اوه صح، بيوتيوب. وصلنا 2000 مشترك. 2000 subscribe، والله انجاز والله بمده. هاي صفقة حقكم انت والله. بمدة حلوه. مده قياسيه. اي، يعني 23 حلقة 2000 subscribe، يعني وايد تمام. ممتاز. يعني اشكر 2000 subscriber هذول اللي سمعوا كلامي، اللي تم subscribe وشاشه هذول، وفي بعد 2000 جايين. يعني انا اقول هذه موضوع إيه، ال subscribe اشكرهم ان يعني هالشيء يخلينا نكمل. صدق. يعطينا ال passion ان انا اكمل. ما توقعت الانجاز هذا راح يكون بهالفترة البسيطه. استانس على موضوع بيوتيوب. صدق صدق، يعطيكم العافيه، ما قصرتوا، واحد واحد حق ال 2000 هذول مشترك. اذا كانوا تايلنديين تسوي لهم كذي كلهم. حق بس تايلنديين تسوي لهم كذي. بس ايش يقولون؟ شلون thank you بالتايلندي؟ ขอบคุณครับ. ขอบคุณครับ. ขอบคุณครับ، قول ขอบคุณครับ يعرفون. ขอบคุณครับ. وانا اقول لكم بالتايلندي ผมรักคุณ، ผมรักคุณ يعني احبكم. ผมรักคุณ. ايش رايك باللغة؟ ผมรักคุณ. صح، ผมรักคุณ، صح، ผมรักคุณ. ايش رايك باللغة؟ اسمع، خيالي. والله. خيالي، تايلندي ها، full تايلاند. اي والله، اعرف عندي احب الثقافات هذه. خلني على الاسباني انا. oui oui. Muchas gracias, mi amigos, mi amigas, te amo mucho. تيجا. تيجي. خلنا اللغه. راح عندي. إيه. اسمع، اسيا، اوروبا. انا هني انا افهم اكثر، هني افهم لهم. نرجع حق موضوع مو نرجع منطقي. مع إنه مو منطقي اللي قاعد مو منطقي نسويه. اللي قاعد نسويه. مو مو منطقي. منطقي نعرف لغات ما ادري شنو هم. ومو منطقي اذا انت مو مسوي subscribe. انه تسوي subscribe الحين. لا، منطقي انه يسوي subscribe. منطقي يسوي subscribe، مو منطقي انه ما تكون من ضمن ال 2000. اي بالضبط. اي والله. من جيش توقيتنا. جيش توقيتنا، احب جيش توقيتنا. ف part من الاشياء المو منطقية هم اللي تو قاعد نسولف عنه. شنو؟ تذكرت شنو انت قاعد تحاول تقول. اتوقع تسولف عن نظرية مانديلا، صح؟ هذا مانديلا. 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 اي، إن كنت بقول جوارديولا. جوارديولا حلو. صراحة حلو. يعني يلعب عشان كرة. اكون صريح بس يعني ان اسامي انا صفر. اي لا، نيلسون مانديلا. نفس شوف نظرية مانديلا ان الناس كلها عبالها شيء بس هو شيء ثاني. هذه نظرية مانديلا بشكل عام يعني. ان الناس تؤمن بشيء بس هو ما صار. والناس كلها او صار بطريقة غير. او اي، الناس تجمع كلها ان هالشيء مثلا، فنفس الشيء هذا لا منطقي ان احنا كنا نسويه بس ما حد علمنا عليه، يعني ما حد قال لي انا لازم تسوي الحركة مالت ال light. اي صح. كله بروحنا. بروحنا، ما حد كله علمنا. بروحنا. وما شفنا احد يسويها، بس لما اشوف مثلا فيديوهات بالانستغرام، مثلا ناس من امريكا، من اي دوله، من اي مكان بالعالم، منزلين فيديو انه اشياء كنا نسويها واحنا صغار، واشوف الاشياء يصير فيني صح، كلنا سوينا هالاشياء. كلنا سويناها. مثلا لما انت ياهل وتنزف وتعصب، مثلا ياخذون منك البلاي ستيشن، تروح الغرفه، تسكر الباب حيل، بعدين اخر شيء على الخفيف تمسك. عشان خلاص، تنزف عشان زيادة. راح تنطق اكثر. إيه، راح الحين. تنطق اكثر، بعدين تصرخ. تسكر الباب. تتعصر شي، ما تصرخ. او تحط راسك بالمخده، تذبح نفسك. بس يتعصب. إيه، بس بعدين خلاص. بعدين خلاص تهدى. امورك تمام تمشي. تهدى. لا شوف، انا اليوم لما سويت قبل وانا قاعد نعد حق الحلقة يعني، فجيت قلت ابي اشوف العالم شنو يسوون بال subject اللي قاعد نحكي فيه احنا، بالموضوع نفسه. لما قريتهم شو نفسنا. انه لا صدق يعني الكل يسويها. يعني أنا شفت قلت حطيت ان الشغلات اللي تسوى بافريقيا، بامريكا، قاعد اشوف العالم كله بشكل عام، يمكن في شغلات هم مالتهم خاصة يعني، ممكن الخليج. لا ما في، هي شيء عالمي. عالمي واسمه behavior ما ادري شنو بالانجليزي، شيء behavior لقيت اسمه، يعني انه شنو يقول ان كلكم تسوون هالشيء. اي بالضبط. انه غريب، حتى موضوع مثل الريموت. موضوع الريموت اللي هو ال volume. ايه. انه ما يصير تخليه، لازم يا صفر يا خمسه. ايه، لازم ما يصير لا ما يصير اعداد فردية. فرديه، ولا لازم يكون مثلا تحطه، ما يصير تحطه 48. اي لا. لازم تخلي 50. 50. 50، انت قريب على 50. انت قريب، لازم تخلي 50، اذا هو عادي يعني ما له شغل. لا لازم. هو مرده بيختفي. لا، انا عندي واحد من الشباب ين. انا انا ما ين، لا انا اكون لا، لا، صريح، انا ما تفرق وياي. يعني بالبيت لازم اشوفهم يعلقون مثلا التلفزيون، يحطونه مثلا خلينا نقول 61، لا. تحطه 60. 60، الاقرب يروح له على طول. ما يعني هذا اللي اكتشفته، يعني عندي واحد من الشباب شي نفس الطريقه، كان يتنرفز لما قاعد مثلا قاعد اطول، يعني كله ريموت، يعني حط عمر ها 60. اي بالضبط. اقول له شنو 60؟ يقول لي هذا، قلت له إيه، خلاص okay الصوت زين الحين، يقول ايه خلي 60، ما راح يفرق وياك الصوت. بالضبط، ما راح يفرق. ما راح، بس الرقم ابي 60. هذا هو، انا عن نفسي كذي صراحه اين وما اقدر، لازم يعني ما راح اقعد راحة لما اقصره واعلي لما يصير رقم. يعني ممكن. ممتاز. والله في ناس غريبه، يعني في ناس كذي. قصدك انا غريب؟ اي خلصين من الموضوع حبيبي ولو. بس في وايد اشياء اللي قاعد اقول عنها المو منطقية هذه. مثلا مثال ثاني، موضوع عشت عشت عشت، تقدر تشرب قهوة انت الحين خلاص؟ اي بس خلاص، انا شغلات حارة تمام، بس ايش رايك شلون القهوة اليوم؟ ما لا حسيت تمام. يعني. لا والله لا والله تمام. تمام. والله تمام. شغلي دي وحيت عيني. ادري والله، شوف عيني، ما حد قال لي. انا شهد. من الشغلات الغريبه، خلينا نقول لما انا اسوي قهوة عربية صح؟ لا، مو لما تسوي قهوة عربية عادي، لما تروح الجمعيه. تخيل لما تروح الجمعيه، تاخذ شيء ببالك، ما لقيت هالشيء. فبس ما تحتاج شيء من الجمعيه. تطلع، ما تدري شنو الخوف اللي يحوشني وانا طالع من الجمعية مو شاري شيء، احس اني بايق، او هم شاكين فيني اني بايق. حرامي حرامي حرامي. اي أي شيء، ادري اشتري مو ماي. بايق. اشتري ماي. ادري مو بايق، بس احس شي لما اطلع راح تكون في دورية ناطرتني. راح تكلبشني على طول. لا اذا شيء جمعية ما اخذت شيء اكيد بايق، واحس الكاميرات والانظار علي كلهم. فهذه يعني استوعبت هم شعور كلنا نحس فيه، تحس انه مسوي شيء غير قانوني بس انت عادي. زين في شغلات، هل هي في شغلات نسويها لا منطقية عشان نفرق، في ناس لا منطقية، في شغلات غبية. اي اكيد. صح؟ أكيد. يعني لما انا مثلا بسنة من السنين بدلت ال black مال البلاي ستيشن من NTC، ما اذا تذكرهم NTC PAL. اي. يعني مثلا NTC PAL انه محول كهرباء، اللي ما يعرف حق NTC PAL شيء سريع، black كهرباء اوروبي يشتغل بمحول او يشتغل wire راديو العادي. فانا لا منطقي اني انا اجرب. بس انا سويتها بداعي ان ابي العب، فبدلت وانفجر ال black بوي وصار وياي اسوء نفس مال توم اند جيري وقعدت كذي. بس سؤال، هل سويتها نتيجة ولا حاشك فضول انه يصير ولا ما يصير؟ ولا انت صدق كنت قاعد تحاول تشغل لا، ما ال story حاشني وبس؟ فضول. يعني اذا بنقول على الرواية الصحيحة اللي صارت، هي انا كنت ابي العب، واذا ما خاب ظني ال PlayStation مالتي مو عندي، كان PlayStation 1 مو عندي، عند ولد خالي اتوقع، وانا عندي مالته او العكس صحيح، او امي شايله او انا او ايه، انا اتوقع الرواية الصحيحة تكون ان انا بال ال PlayStation 1، ان انا اللي هي بو محول، وامي معاقبتني وشايله ال black، امي كانت تعاقب مو ابوي. فامي شايله ال black عشان ما العب، واكيد عندي مسجله بالبيت. فاخذت wire مسجله ركبته. حلو. اتوقع رواية صحيحه كذي. اكيد بتنفجر السوني. اكيد ينفجر. السوني، ينفجر المحول، ما اذكر، بس ان اذكر وجهي صار اسود وطفت كهرباء البيت كلها وعشت قلق، للحين مأثر علي الموضوع. للحين ها حاشك trauma من إيه، الموضوع. ما اقدر اجيس كهرباء. اقدر اقول نفس الشيء عندي انا. إيه. انا صار وياي موقف، يعني مو انفجر، بس موقف غبي صراحه، يعني مو مو منطقي. هو لازم موقف غبي لازم. موقف غبي يعني، وللاسف صار معي بالثانوي يعني. على كبر. على كبر. كذي. على كبر. إيه، لا، انا كنت صغير وايد. كان عندنا مثلا نفس غرفة زايدة بالبيت، ففيها مكتب چي كنت قاعد ادرس فيها. وتدري بوقت الدراسة كل شيء يحلى. اكيد، الا الكتاب. الا الكتاب، الطوفه البيضاء تشوفها لوحة فنيه. الله، كل تنح شيء فيها. تنح. كنا فان جوخ راسمها. صح. بس هي طوفه بيضاء عادي ما فيها شيء، بس تنح بس هو فيها. يعني. ف كانوا حاطين لي اباجوره، بس الاباجوره هذه ما فيها لمبه، مو مركبين لمبة عليها. اه okay، بس هذه. اي، بس الاباجوره. الأسلاك. اي، بس كذي اللي تنحط على الطاوله. حلو، فوانا قاعد ادرس كان اشوفها، بعد تنحت فيها، قعدت اتمقل فيها. الله. ان الله، شو الاباجوره شنو هذه؟ هالاباجوره؟ شلون صنعوها؟ لونها اخضر. الله، خضر اكيد. فقاعد طالع انه الله، اباجوره خضراء. الله. ايش حالاتها. الله، ودي اشعر فيها. كان اشوف انه ما فيها لمبه، قلت ليش ما فيها لمبة؟ قعدت افكر. اي مادة قاعد تدرس؟ اسلاميه. okay، ما له شغل. ليش يلا. ليش ما فيها لمبة؟ وشنو تحس فيه اللمبة لما تتركب اللمبة؟ كان اشوف الفتحة مالت اللمبة مو حاطين فيها لمبه، كان اقول خلنا قررت تصير اللمبه. توقعت راسك بينور. قررت اصير لمبه. صح. كان احط صبعي داخل هذا الحديده، اسمع، كان اتكهرب. اول تاريخ حياتك كلها، شلت حياتك اول كلها. مرة اتكهرب كذي، اللي جسمي حسيته كله رجف، عرفت؟ رجفه اللي اول مرة احس فيها، وشي غبشت الدنيا، عرفت؟ اللي ما ادري شنو صار. ثانية وردت الدنيا. اي، هي ثانية بس حسيتها ساعه. اي، هو تحس فيها كذي لازم. اللي كان شو صبعي، كان اقعد شنو صار تو؟ متنح. عرفت. بعدين كان بلش اضحك على نفسي. اي اكيد. لا. عرفت ليش مأثر عليك الموضوع للحين مبين. إيه، شنو قاعد تشوف؟ شنو قاعد لا، انا قاعد اتاكد بس الكهرباء. إيه، إن اشوف في كهرباء زايدة من زمان. في قاعد تشوف هني؟ قاعد اشوف شيء. شرارات. شرارات طالعه كلها، افهم اه. اتوقع هذا اللي اثر علي، ودشيت هندسة كمبيوتر ودرست دوائر كهربائيه. ما فادك ما الموضوع. فادني الحمد الموضوع. لله يا رب. الحمد لله، وتخرجت وما راح اتوظف شيء له علاقة بالكهرباء. هو المفروض، هو المفروض. سبة الموقف اتوقع. بس الموقف. تدري شنو من الاشياء اللي بعد مو منطقية وادري شنو؟ تحس فيها؟ شنو هي؟ خلينا نقول انت الحين بالسياره. okay. حلو، مصافط، parking lot عادي، ناطر احد، ناطره، ما تحس شعور غريب لما تكون ناطر احد بمصافط وانت مو قاعد تسوي شيء غلط؟ بس تحس انك إن ناطر بالمصافط وقاعد بالسياره، تحس انك قاعد تسوي شيء غلط. اساسا احس نفسي مرات هي تحس hitman، احس اني لازم اذبح احد الحين. اي شي او تحس. ان الناس قاعد تطالعني، انا ناطر احد بذبحه وادعمه. لا، انا عادي، انا ماسك تليفوني لاهي. وكل مرة شي واحد يمر يم سيارتي يصير فيه اوه، هو شاك فيني. زين، شاك فيني شنو؟ أنا قاعد بالسيارة بروحي، شاك فيني؟ ايش قاعد اسوي؟ هو كذي. بس احس شاك انه فيني. ما يصير، يعني ما يصير تكون بروحك مصافط. اي شي لازم تصفط، طف سيارة تنزل. يعني عندك شوف، هذا مثلا ما يصير، يعني ما يصير اقعد بروحي بالسيارة مصافط، فيك شيء، ليش قاعد بالسياره؟ زين، ناطر واحد مربع، شو اسوي على ما ينزل؟ لا، انت اكيد تذبح احد. نفس لما تكون بالاسانسير. شنو؟ الاسانسير في شغلتين بالاسانسير، انت بتدش الاسانسير طبيعي صح؟ طقيت فوق. ايه. انت داش وراه، في واحد طق فوق، انت تيجي تطق فوق فوقه، ليش؟ ااكد. ليش تاكد؟ وخلاص، هو الاسانسير درى انه بيصعد. ااكد لازم. عرفت؟ لازم ااكد. يعني هالشغلة هذه يعني شغلات لا منطقية نسوي، كلنا نسويها. هذه التلفون، ماسك تلفونك، اسانسير، مكان عام، بروح، خاصة لما تكون بروحك يعني. هذا سولفنا فيه بحلقة بروتوكول. شو؟ لا، هي من شو حلقة بروتوكول، بس شو تسوي؟ تدش على application غريب انت مو ولا مرة دشيت فيه، يعني انت من نزلته انت ما تدري حق شنو منزله. اسمع، البرنامج. او تدش شنو؟ يعني فاهم، اسهم. طالع الاسهم، انت مو مستثمر وانت مو ولا داش سهم. اسهم، انت بالغلط سويت هذا اللي صار. اسمع، انت مو مستثمر بولا سهم، بس قاعد تشوف والله اسهم جوجل صاعده. انا عندي notification يوصل لي كل مرة مال بيتكوين. انا ما عندي ولا بيتكوين، بس ادش 86,000، بعدين انه يعني تاجر. هو كم كان؟ ما تدري. انا ادري مرتفع، بس هو ما يعني تدري. ما راح يفيدني الموضوع. تسلا نازل. ايه، اوه. No، صح، ناس اصوات لازم. انه فاهم، انت شو قاعد تسمعني. تسلا نازل والله، خلينا نستثمر فيه هذا. بس ترى هذا الكل. اي اكيد. يعني هو هذا الكل يسويه، والكل يسولف شيء ماله. لا، انا شخصي رايح. Okay. كنت شخص. شخص وايد. هالتجارب كلنا مرينا فيها بالعالم، يعني او عالميا مروا ايش قاعد اقول انا؟ شنو قاعد تقول؟ ما فهمت. أنا وصلت عالميا، بعدين سكت، اقول بعدين عالميا. تفضل تفضل، اسلم. ما ادري شنو قال، ما اوه اوه. العالم كله اتفق عليه، شيء لا منطقي، وكلنا نسويه بدون لا احد يقول لنا عنه او نشوف احد يسويه او نطبقه. وهذا شيء حلو لان احس انه يوحد البشر. تحس انه شنو؟ group واتساب. رابين أنا بيت هذا واحد. أحس كنا رابين بيت واحد شي، احنا ب group ودازين هالشغله إنه لازم نسويها كنا الحين. ايوه، بالضبط، هذا كنت قاعد احاول اقوله. فهمتك، بس قاعد بس الكلام مو راضي يطلع كان. هو جديد تو يعني. لان توترت شوي، قاعد 2000 subscriber. إي صح. أكيد. الحين صار بتوتر. 2000، صح. توتر. 2000 2000. ترى يعني شوي ونوصل العالميه. ترى 2000، باقي لي 1000 واقدر اغزي. صح. اقدر اغزي اي دوله. نغزي منو؟ شوفنا دولة صغيرة تجيبوا 1000 ونص. اتوقع الجزيرة هذيلا موريشيوس ما شنو الصغار. في جزيرة سانكست. سانكست. إيه. إيه، حلو تغزيه هذه. احس انا اقدر عليها هذه. نسميها بتوقيتنا. إيه، جزيرة يعني التوقيت. توقيتنا، سانكست بتوقيتنا، احب كذي. فاي قاعد اقول هذه الاشياء اشوفها حلوة انا الصراحه. ادري انها غريبة وما مو منطقيه، بس بنفس الوقت حلوه. تحس احنا اي، وفي شيء احنا مثلا متفقين عليه خلينا نقول بالكويت، ما ادري عن الخليج او الدول العربيه، ان لما سالفة تدش البيت لازم تسال عن امك. آه، اهم سؤال. لازم تدش، وين امي؟ السلام عليكم، وين امي؟ بس. تبي شيء منها؟ بس تتاكد ان هي موجوده. تبي شيء؟ لا. هي تبي شيء منك؟ لا. ليش تبي تشوفها؟ بس اطمئنان. بس انه لازم. انا احس لازم وين اطمئن. أمي؟ لما ادش البيت اطمئن، لازم اشوف امي وينها. ايه. خاصة اذا كانت كاشخه. اوه. وين رايحة؟ وين رايحة؟ عادي تقول بطلع، كاشخه اليوم. ايه، وين؟ وين بتروحين؟ هالنظره هذه. وانت تبي تروح عند خالاتك. هي تدري، انا ادري وين بتروح، انا ادري وين بتروح امي. زوارة خالاتك. اي. تدري. بس اي، لازم هذا اللي وين تروحين؟ وين؟ كاشخه شوف. بالضبط. وين هي تي كيفي يا حبيبتي والله، عرفت؟ اي يلا. الله يحفظنا يا رب. امين، يحفظكم غاليكم كلهم. امين امين يا رب، امين. اي، فلا هذا اهم سؤال انا بالنسبة لي، لما ادش البيت مال امي. اي، وين امي؟ والله لازم، لازم. وادورها، ولا يقولوا لي ما ادري، اوه شو ما تدري، والام لازم وتصعد وتنزل. والام وحي لازم ما ترد على التليفون. اي اكيد. تدق ما ترد، وتلفونك يعني امي تلفونين صح؟ إيه. والله امي تلفونين، واحد بالمطبخ واحد بالصاله، وهي مو بالمكانين. زين ليش شو اسوي؟ تلفونين؟ شو اسوي؟ وين القاك الحين؟ أدق على منو؟ وافتر، انزل السرداب ما القاها، اصعد فوق بعد ادور هني، وين راحت امي؟ اختفت، مخطوفه، واضحة مخطوفه. بس اخر شيء بالحوش. بالحوش، ولا في عندنا ممر تستر حبيبتي. لا، لما مو دورتها طالعها، شلونك؟ تمام. تبي شيء؟ تبي شيء؟ لا، بمشي. بس. بس انا طمنت. طمنت ان هي موجودة. طمنت، هذا أهم هي شيء. مو طالعه، مو قالت لي. انت ايش تبي تقول لك؟ احس لازم تقول لي، ولا تبع شنو. هذا شيء مو منطقي. إي طبعاً. ومثل ما قلنا، اذا انت مو مسوي subscribe هذا هم شيء مو منطقي. صح. بس هالموضوع تقدر تحله يعني. ما بشرب قهوه. بس خلاص. بس. كفاية قهوة. كافي كافي. هالشيء تقدر تحله، فلو سمحت لا تنسى ال subscribe وال share وال like وتفعل زر التنبيهات وتكون part من 2000 subscriber. مرة ثانية يعطيكم العافيه. كاب كون كاب. كاب كون كاب، muchas gracias. بس خلصوا. بالهندي شنو؟ لا، ما اعرف. ما تعرف بالهندي؟ لا، ما ما اعرف أعرف. بالهندي. تدري. تيجا يعني إيه. بس هذا اللي أعرفه. بس هذا اللي بس أعرفه. هذا اللي اعرفه. اي، ما اعرف لغة ثانيه. ماكو بس. قاعد احاول اذكر اي لغة اعرفها، ما اعرفها. اتمنى استمتعتوا بحلقة اليوم، وشاركونا الاشياء المو منطقية اللي انتم تسوونها على وانتم صغار وعلى كبر هم. صح. اللي نفس اللي احنا نسويها. تشاركونا بكل القنوات اللي عندنا. صح، موجودة هني، حساباتنا بالانستغرام موجودة هني وهني، ويعطيكم العافيه، نشوفكم توقيتنا. نشوفكم توقيتنا.